عسلامة عسلامة عسلامتكم الناس الكل، شحوالكم ان شاء الله تبداو في خير ونعمة يا ربي. كيف ما تراو اليوم ان شاء الله باش نعملوا مع بعضنا بشكوت العيد، بشكوت تونسي زمني، طريقة سهلة بسيطة بلاش ماكينة، يحضر في 5 دقائق ويمكن حتى اقل. صدقوني مكونات ما فيهم حتى شيء زاد. ديجا الفيديو قصير على الاخر خاطر بالحق طريقة سهلة وبسيطة، وكما قلت لكم بلاش ماكينة للي ما عندهاش. بسم الله نتوكلوا على ربي ونبداو باش نستحقوا لهنا 4 كعبات عظام. تنجموا تعملوا حتى نص الكمية بالطبيعة. عليهم هنا 2 ساشيات سكر فاني ومغرفة كبيرة زيت متاع القارص. عليهم لهنا ما يقارب 250 جرام سكر عادي. تنجموا تزيدوا في الحلاوة كما تنجموا تنقصوا اللي يساعدكم انتم. بسم الله ونخلطوا المكونات بيدينا كما كانوا يعملوا الناس بكري قبل. بالطبيعه حسب رايي انا تنجموا راهو تستعملوا الميكسور الروبو اللي تحبوا انتم، حاجه الكتريك. اما نحن لهنا باش نعملوها كما قلت لكم على الطريقه الزمنيه. نتصور حسب رايي انا الشخصي قبل خاطر ما كانوش عندهم الخلاط الالكتريك وكل شيء، هذاك علاش كانوا يعملوا كل شيء بخاسك بيديهم. هذاك علاش نحن اليوم باش نعملوه بيدينا بما انه اسمه بشكوت تونسي زمني، يعني باش نعمل كل شيء كما كانوا يعملوه قبل. بسم الله. بعد ما ركضنا كما ريتوا العظامه كيكا بدينا نبداو نزيدوا بشويه بشويه في الزيت. بالنسبه للزيت ما يقارب 2 كيسان متاع ماء عاديين ما يرفعوا 240 الكيس، يعني 480 مليلتر زيت نباتي بالطبيعه. كان تحبوا تخلطوا معاه زيت زيتونه فما حتى مشكل، جوست يجي قوي شوي. ونلموا المكونات كلها مع بعضها وبسم الله نبداو نزيدوا توا في الشايح. نغربلو ساشي تاع خميره تاع جاتو بالطبيعه وبشوي بشوي بسم الله نبداو نغربلو زاد معاهم في الفارينه. المهم نتاكدوا ان المكونات بالحق دخلت في بعضها خاطر باليدين تحسوها تشد اكثر وقت من الروبو الالكتريك، يعني من الميكسور وكل شيء. هذاك علاش قلت لكم كان مزروبين ولا حاجه تنجموا راهو تعملوها حتى بالروبو، ما فما حتى مشكل. انا خدمتها قبل هذاك علاش بالعجينه ما صار حتى شيء. البنة هي جوست كما قلت لكم اليوم نحبوا نعملوها على الطريقة الزمنية لا أكثر لا أقل. كيف ما ريتوا لهنا بالنسبة للفارينة لازم نغربلوها وبشوية بشوية نزيدوا. بالنسبة لكمية الفارينة أنا باش نقولكم 850 جرام محسوب، استعملت قريب 900 جرام أقل حتى من كيلو. انتوما بالطبيعة حبيت نقولكم تبداو هاكا من 750. نحكي لكم انا على 4 كعبات عظام، تبداو 750 تغربلوا وبشويه بشويه وتزيدوا. ما تحطوش الفارينه مره واحده، يعني الكميه مره واحده خاطر فما فارينه تشرب اكثر من فارينه. وتبداو عينكم ميزانكم تشوفوا. انا هنا بشويه بشويه كما وريتكم نزيد ونشوف، نزيد ونخلط، نزيد ونخلط باش توصلت على التكستور حبيت نقول لكم اللي حاجتي به. بالنسبه لزياده الفارينه نفس الحكايه ونفس الطريقه معناتها تزيدوها حتى كان باش تعملوا بالعجينه بالطبيعه وكان باش تعملوا كميه كبيره. بالنسبه للكميه كما قلت لكم 850 جرام بالنسبه للفرينه استعملتها انا، وانتم هاكا بشويه بشويه كلك سواء تعملوها بيديكم ولا تعملوها بالعجينه. حبيت نقول لكم نفس الطريقه وتبداو تحركوا بشويه بشويه، ما فيها حتى شيء. راهو جوست تشد شويه اليد سورتو باليدين اكثر لا اقل. اما صدقوني بنين بنين وهشوش على الاخر. هذاك علاش لازم تجربوه ان شاء الله بالحق وترحموا لي على والدي. بالنسبه للكميه اللي عملتها انا 4 عظمات جابت لي ما يقارب 3 أطبقة ونص هكاك تقريبا. يعني تنجموا تعملوا حتى عظمتين كيما تنجموا تعملوا اكثر، ونجموا نعملوهم صدقوني حتى في سوية الايام. يعني وسط الجمعة عادي واحد يبدا قاعد يحضرهم قهوة الصباح، الفطور الصباح، قهوة العشية، الوقت ما تحبوا حتى بعظمتين. المهم للي نتحصلوا على التكستور هذا تشوف فيها كاينها تتلصق شوية وتتجبد شوية وممتو ماهيش يابسة ومش هكني جارية ياسر. وقتها باش ناخذوا الساكابوش متاعنا ونحطوا الكمية اللي ترفع في الساكابوش. ماناش باش نستعملوا لهنا ماكينة كما قلت لكم. انا عندي راني ماكينه ما حبيت نستعمل بالطريقه يعني هذه باش نعاونكم للي ما عندهاش ماكينه ما تحيرش، ما في حد شيء يحضر في رمش عين صدقوني حتى بكعبتين عظام نطيروا بيه شهوه. وبالنسبه للدوي تستعملوا الدوي اللي يساعدكم انتم، تحبوه اجود ولا اخشن اللي يساعدكم كيف ما تراو. ناخذوا طبق لهنا متاع فور
ونشكلوا الكعبات متاعنا. تحبوهم طويل، تحبوهم قصار، تحبوهم مدورين، بالشكل اللي يساعدكم انتوما بالطبيعة. بالنسبة لي أنا ما قلقتنيش الفورم هكا، أما حبيت نوريكم تنجموا راهو تستويو انتوما بسكينة كان حبيتوا تجيبوهم مستويين كيما اللي نشوفوهم هكا وكل شيء متاع الماكينة. أما ظهرت لي أنا حاجة زايدة، أما جوست حبيت نوريكم كيفاش العجينة ما شاء الله الطاوة ماهيش معناتها كل تتلصق ياسر ياسر، وما هيش يابسة ياسر ياسر، أكلي ما بين اللي حاشنا بها باش تشكلنا بشكوتو متاعنا. وهذا الطبق الاول اللي عملته ما شاء الله كما تراو في الشكل كيفاش. انتخطون شعلنا على الفور متاعنا. بالنسبه للفور 180 درجه باش نشعلوه من الفوق ومن اللوطه ونخليوهم بين ل 12 14 دقيقه. بالطبيعه نتوما ابداو ديما بالمينيموم في التوقيت 12 دقيقه، وطلوا عليهم كان ناقصين معناتها تياب تزيدوا، خير من اللي تحطوا التوقيت عالي ومن بعد تلقاوهم متحرقوا ولا حاجه. كيف ما ريتوا ما شاء الله هذه كانت النتيجة متاعنا. نودكم ولا نشهيكم ريحته ما شاء الله فاوحة على الاخر بنين. تنجموا كان حبيتوا تزيدوا شوية فاكهة مهروشة ولا شوية جنجلين في وسط العجينة تخلطوها مع بعضها. انا رايحة حطيتها بجنبي الحقيقة متاع ربي ونسيت الجنجلين وعندي شوية فاكهة مهروشة، ذاك علاش حبيت نودكم بالفكرة. وتنجموا تشكلوهم بالطريقة اللي تساعدكم كما قلت لكم مدورين تويلس من الكعبة تحت هنا. توا فاش قاعدين تستناو باش تقوموا تجربوه وترحموا لي على والديا وعلى ميمة الله يرحمها. وما تنساوش ما تبخلوش على ناسكم وحبابكم باش تبعثوا لهم الفيديو تودوهم بالرسات بالوصفه السهله البنينه الهشوشه بالحق اللي تحضر في رمشة عين. وما بقاكم كان باش تخليوا لايكاتكم كومنتاراتكم تشجيعاتكم باش نرجع لكم ديما بالسهل ان شاء الله. ما عليك نقول لكم كان على بروشين في فيديو جديد بقدره ربي.